يعني انت اللي عارف تشتغل وانت مدهول زي. لا اني مش قادرة، انا لا حاسه اني عايشه ولا ميته، يا ريت نموت واحسن. عشان خاطر ينزل الشغل، الواحد منا ملوش غير شغله. صدقيني حب الناس ليكي هينسيكي كل مشاكلك. انا كويس. لا مفيش داعي نشوف بعض اليومين دول، عشان كل واحد فينا يعرف يتعود يعيش من غير التاني. Да, так и красиво я помню. Wagdi, écoute-moi bien. Tu peux toujours travailler ici. Tu peux faire du très bon travail, mais tu seras toujours considéré comme un citoyen de deuxième catégorie. Tu arriveras à certains niveaux, mais ils te diront arrête à ce point. Vous aimez le Canada? Sorry, I don't speak French. Moi aussi, je ne parle pas l'anglais. Quand même, je suis confiant que je pourrai accomplir toutes mes ambitions. Avec un peu de patience, de la persévérance et un peu de chance, je pense que je peux tout faire dans ce pays. ايه رايك في الرحله دي؟ انا مش فاهمه ايه اللي عاجبك في التلج ده، ده انا هموت من البرد. لازم تتعودي يا حبيبتي على كل حاجه هنا. انا حاسه ان الحياه هنا صعبه قوي، مش هقدر اتعود عليها، الدنيا برد ومش عارفه اتفاهم مع حد، بيتكلموا لغه انا ما اعرفهاش. اللغه دي ابسط حاجه، بكره لما تسمعيها على طول هتتكلميها، وبعدين ممكن تاخدي كورسات فرنساوي. تفتكر يا وجدي ممكن يبقى لي اصحاب هنا؟ وانا رحت فين يا حبيبتي؟ انا ممكن اكون جوزك وصاحبك. بس انت مشغول طول النهار، ولما بترجع بالليل بتبقى تعبان. بس في الويكند نقدر نعمل فيه كل اللي احنا عاوزينه. هنا الشغل شغل والاجازه اجازه. برافو عتاف. هاي وجدي، كومون فاتو؟ يا ميرسي. Je te présente ma femme. Enchanté madame. Au revoir وجدي. Au revoir. عاطف ده لبناني وهاجر من 10 سنين وبقى من اكبر رجال الاعمال هنا. يعني ما كانش يقدر يعمل كل ده في بلده؟ وانت ما كنتش تقدر تعمل كل ده في مصر؟ الفرص هنا اكبر، بدل ما اكون مليونير في مصر ممكن ابقى ملياردير هنا. بصراحة انا نفسي ارجع مصر، انا خلاص مش قادر، كرهت منظر التلج. مصر دي خلاص انسيها، حقيقي دي بلدنا لكن مستقبلنا هنا. بس انا حياتي كلها في مصر، ما اقدرش ابعد عنها. We'll be right back.
كانش عندك أي مشاعر بالنسبة لسهر؟ أحياناً أحس إني عايز أشوفها، لكن بمنع نفسي. تعرف بقى إيه اللي منعك؟ الوهم اللي أنت عايش فيه. ماريان، أنا متأكد لو كانت سهر هي اللي اتجوزت دلوقتي وكنت هتحس إن هي اللي ضاعت منك، كانت مشاعرك بالنسبة لمريم هتبقى هي نفس مشاعرك بالنسبة لسهر دلوقتي. صباح الخير. صباح النور يا فندم. الفنانة سهر موجودة؟ نقول لها مين حضرتك؟ نقول لها المقدم حسام عمر. وشي بكتير. ومبروك الحفله صحيح. انت ما كنتش في الحفله ولا ايه؟ لا ابدا، كان عندي نبطشيه، وبعدين انت ما عزمتنيش. فعلا راحت عن بالي، لكن وعد المره الجايه هتكون اول معادي. الو، اهلا يا سهر، ازيك يا حبيبتي؟ وحشاني وحشاني قوي يا حبيبتي. انا شفت حفلتك في الديش من يومين، كنت اتجنني، كان نفسي انط في التلفزيون وابوسك. ابي ابعتيلي الشريط الجديد بتاعك، وحشاني قوي، وحشتني كل حاجه في مصر. وحشتيني يا حبيبتي، وحشتيني قوي. على فكره البلد هنا جميله قوي، بس الناس دمهم تقيل، ما يعرفوش بعض الا عشان المصلحه. وحشتني قعدتنا جنب بعض على السرير. نفسي يا زهر، نفسي اقعد معاكي نضحك ونرغي زي زمان. على فكره ليكي عندي